السلام عليكم ورحمة الله. عندنا مشكلة تصير بالغسالة انه ما تحتفظ بالمي، يعني ندير لها مي منه يطلع منه الصامدة. فالمشكلة عادة تكون بالنسبة لهذه الهيتاشي من المجموعة مال تصريف المي اللي هي تكون هنا داخلية. هذه نفتحها تصليحها بسيط، نفتح هذه نضغطها نسحبها، هذه انه بهذه نرفعها لي فوق طلعت. اكو عندنا برغي هنا نفتحها نرفع هذه القطعة الفتحات. عندنا هذني بيامة حديد اثنين نرفعهن. هذا البوري عندنا من فوق هذه نسحبها من هنا تحررت. من جوا اكو سلايد، هذا يكون ما نجرها بعد اكثر لان الطوب نرفعها لي فوق السلايد نصعدها، هاي تصعد وتنزل السلايد من جوا نرفعها لي فوق تحررت. المشكلة هي قد تكون الاسباب هي ثلاث اسباب. اولا هذه تشبنه، هذه الثانية منظفها، هي كانت بيضة متكلسة مثل السمنت متكلس عليها. هذه نفتحها من هنا نحررها تطلع بسهولة وننقعها فد 10 دقائق بالفلاش. هذا فلاش مال حمامات 10 دقائق تنظف. ننظف القاعدة مالتها، هذه هو المكان اللي تقعد عليه، هذه تشبنه جوا. نتأكد السبرينج هذا هنا تمام، دورات السبرينج يطق هم يكون واحد من الاسباب. بعد ما ننظفهن ننظف كل شيء نجي نرجع. هاي نرجعها شلون؟ ننتبه من فوق، شوف اكو هذا اللسان هذا يصير لي برا، هذا اني جوا جناحات اثنين يقعدن جوا بالسلايد. هاي قاعدة بالسلايد نتأكد قاعدة زين، وهذه من هنا نضغطها قعدت بهذه الحاضنة مالتها، نتأكد كل شيء تمام. انه بهذن البيامة نرجعهن بمكانهن. نجي هذا نرجعها نضب البرغي نوف نجي هذه نقعدها. هذه من نقعدها ننتبه اكو فتحات بيها اثنين، هذني هاي وحده وهذه وحده يقعدن هنا. هذني البيامه مثل النتو، هذا بلاستيك، هذا واحد وهذا واحد يقعدن بذني فتحات فيما تقبل غلط. نضغطها تاخذ مكانها. والسلام عليكم ورحمة الله.